السلام عليكم شباب، فيديو جديد. بهذا الفيديو راح اجرب ترند الكسندر ارنولد نسخة ريال مدريد. طبعا يا شباب صار له يومين ارنولد انتقل الى ريال مدريد، فراح هسه ادخل على المتجر واشوف هل هو موجود بنسخة ريال مدريد او لا. okay شباب، ندخل على المتجر مثل ما تشوفون، ندخل على اللاعبين، راح نجي ندور الكسندر ارنولد. okay هذا الكسندر ارنولد. طبعا يا شباب لحد الان ما تغير الشعار، لحد الان ما صار منتقل باللعبة الى ريال مدريد، لكن الاثنين اللي يجي اتوقع راح يبدلون الشعار من ليفربول الى ريال مدريد. فعندي نسخة ارنولد، راح نجرب النسخة هاي ونشوف شلون مستوى ارنولد. عندي هاي النسخة من ارنولد، من الكسندر ارنولد. okay عندي هاي النسخة، فراح انزله بهذا المكان، وبعدها راح اقدم اللاعب على مود نشوفه بادوار هجومية. okay وراح نخلي ميسي صانع لعب على مود يتحرك ارنولد براحته. طبعا ارنولد من اللاعبين المفضلين صراحة عندي، وفرحت جدا لان انتقل الى ريال مدريد. فهسه راح نروح نلعب مباراة ونشوف ارنولد، وراح اخلي الصعوبة اعلى شي ونشوف مستوى ارنولد. ما راح العب اونلاين لان شنو الانترنت ضعيف ويصير lag بال game ويخرب التصوير، فراح نلعب offline يا شباب. فهسه راح اشوف حالة اللاعب، متوسطة للاسف، السهم متوسط مو مرتفع للاعلى، بس ما يخالف. راح ندخل على ال game ونشوف مستوى الكسندر ارنولد. okay يا شباب، ضربة البداية من كيليان مبابي الى ميسي، وبعدها انقطعت الكرة للاسف. okay الدفاع حلو، عاش عاش. يلا رودري، رودري ارنولد، اول لمسة لارنولد. طبعا يا شباب راح اول شي نجرب نلعب عرضية. okay ضاعت الكرة. تدرون ليش ضاعت الكرة؟ لان مو صوج اللاعب صراحة، لان اني صار فترة قاطع عن اللعبة، وصراحة عندي امتحانات، وهسه حاليا توني جيت من امتحان الكيمياء. بالمناسبة الأسئلة جدا صعبة، جايبين أسئلة من جوا القاع. بعد 25 احنا مظلومين صراحة. okay ارنولد مقطوع الكرة. يلا توني اديمز. okay يلا دفاع شوارع، واول هدف لقمنا يا شباب. طبعا شباب هذا الفيديو تسليكي، لان صار لي شهرين تقريبا قاطع عن القناة، ما ادري ايش قد، فهيجي فيديو هيجي بسيط. محضر لكم فيديو طبعا خارج لعبة بيس، شوية موضوع مهم يا اخي. الكسندر ارنولد مستواه صراحة، والله صراحة مستواه حلو، بس اني منوب. المهم هذا الهدف الثاني راح نلقمه. عاشوا. الكسندر ارنولد من المعروف هو ان اللاعب سيء دفاعيا، بس شنو هجوميا جيد، بس احنا لحد الان ما شفنا لا هجوميا ولا دفاعيا. okay يا شباب، ما راح اعتمد على الكسندر ارنولد، بس راح اعتمد على بقية اللاعبين. بس راح تشوفون اللعبة زين، تشوفون وترون. وكيليان يتصدى، مو كيليان المدافع هذا. يلا ميسي، ساديو ماني الى اوهو الكسندر ارنولد. حلوة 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 التمركز، حلوة التمركز. راح نحاول نسدد يا شباب. مراوغة، اوبا والله حلوة المراوغة صراحة. قدرت العب واسجل هدف، بس شنو لا احنا نريد نسوي لقطات حلوة، لان راح قاعد نسوي فيديو. المهم بول سكولز، سكولز ليو ميسي، ميسي ترند، ميسي بيدري، بيدري الكسندر ارنولد، ارنولد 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 ارنولد. شو نسوي؟ وين نروح؟ والله ما ادري وين نروح. والله يا شباب اعذروني، جدا منوب، اعذروني اعذروني يا شباب على المنوبية. وكيليان مش ممكن، مش ممكن يا شباب، مش ممكن. طبعا راح اسوي فيديو ثاني لالكسندر ارنولد، من تغير الشعار، من يصير الشعار ريال مدريد، راح اسوي فيديو مرتب ورسمي وهاي الامور. هسه هيك والله دخلت على اللعبة، صار فترة ما داخل، وجبنا الكسندر ارنولد وقمنا نلعب. طبعا شباب، راح تخلص المباراة، والى هنا وصلنا نهاية الفيديو. فيديو تسليكي يا شباب، بس هيك يعني. فاذا عجبكم اضغطوا like يا اخي، ادري ما ادري ما راح يعجبكم، بس اضغطوا like. okay، و goodbye، مع السلامة، goodbye. سوي like، هي سوي like، يلا bye bye.